بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إخواني الكرام، أهلا فيكم بقناتكم قناة من حقك أن تعرف. اليوم مع شرح غسالة كوندور 8 كيلوغرام. اليوم سنشرح هذه الأزرار كيف تعمل وكيف كيفية تشغيلها. إذا كنت غير مشترك في القناة اشترك وفعل زر الجرس لتصلك الفيديوهات الجديدة على قناتنا، فيديوهات مماثلة وشروحات مقبلة. نلتقي بعد هذا الفاصل إخواني لنقوم بالشرح. أهلا بكم إخواني من جديد. ملاحظة برك قبل أن نبدأ إخواني الكرام، الغسالة إذا اشتريتها جديدة من المتجر في الخلف يوجد 4 براغي، 2 في الأسفل و2 في الأعلى كما تلاحظون. يجب نزعها بالمفتاح الخاص بها وهو تجدونه مرفق مع الغسالة. إذا لم تجدون بمفتاحها بمفتاح في منزلكم، يجب أن تنزع هذه البراغي كما تلاحظون 4، 2 في الأعلى و2 في الأسفل. يجب أن تنزع قبل أي استعمال. إذا لم تنزعوها فالغسالة لن تعمل بشكل جيد وقد تصيبها عدة أعطال، لأن هذه البراغي خاصة بالنقل وفقط. أثناء الاستعمال في المنزل يجب أن تنزع. بعد أن تنزعوها اغلقوا تلك الثقوب بهذا الغطاء البلاستيكي الأبيض، وبعدها شغلوا الغسالة. عودة بكم إخواني الكرام. هذه الغسالة كما تشاهدون، وهذه الأزرار الخاصة بها كما تلاحظون. غسالة 8 كيلوغرام. نبدأ بأول زر وهو إيكو كوتون، وهو خاص بالألبسة القطنية ولملابس الأطفال والأشخاص الذين يعانون من الحساسية، لغسل يعني أكثر نعومة. لافاج أما يعني وللملابس قليلة الاتساخ، يشتغل على البارد يعني بوضعية أوتوماتيكية بدون تسخين المياه. فاتموسبور للألبسة الرياضية واضحة كما تلاحظون. زر رابيد، كمية صغيرة من الملابس ويغسل بسرعة يعني بتوقيت أقل، هو أقل توقيت في هذه الغسالة وكما تلاحظون 15 دقيقة. ديليكات هي خاصة بالملابس الحساسة ودورة بطيئة وغسيل ناعم. اللاين يعني هو الخاص بألبسة الصوف كما تشاهدون. رينساج اي سوراج هو خاص بالشطف والعصر وحده بدون غسل، يعني شطف وعصر لوحدهما. كذلك إيسوراج سيلمو وهو للعصر وحده يعني بدون غسيل. تعصير وتختار عدد دورات الغسالة، 1200 دورة أو 1400 دورة في الدقيقة أو 600 دورة أو 800 دورة في الدقيقة. تختارها يدويا كما تشاهد أو تتركها أوتوماتيكيا. كذلك ننتقل إلى الزر الآخر وهو كوتون، وهو خاص بالأغطية وغسل طويل يعني، ويغسل ببطء وتوقيت أكثر كما تلاحظون 2 و40 دقيقة. سينتاتيك هي للأنسجة الحساسة وغسل أكثر نعومة والسرعة تكون أبطأ، يغسل ببطء. بيبي خاصة بغسل ملابس الخاصة بالأطفال. جين هذه كما تلاحظون هي لألبسة جين يعني واضحة. ميكس هذه خاصة للملابس التي تتحمل وتحتاج للمزيد من الوقت والقوة. كذلك كولور الملابس التي تحتوي على العديد من الألوان لحمايتها، يعني يغسل بطريقة تجعلها بدون أن تحافظ على الألوان الخاصة بها. دريناج، هذا الزر دريناج سيلمو هو لإخراج المياه الموجودة في الغسالة، يعني يخرج كامل المياه الموجودة في الغسالة، وهذا توقيته 1 دقيقة يعني بدون غسل أو بدون يعني أي شيء، يخرج المياه. هذا هو شرحنا يعني اليوم. عندما تختار الأزرار تضغط على هذا الزر ديماراج يعني لتبدأ الغسالة بالغسيل كما تشاهدون. ويمكنك أيضا اختيار يعني درجات الحرارة للمياه يدويا، واختيار عدد دورات أثناء العصير يعني دورات الغسالة من الأزرار الموجودة هنا في الشاشة. هنا تختار إيسوراج عدد دورات أثناء
عصر الملابس 800 دورة في الدقيقة أو 1000 أو 1200 دورة في الدقيقة. والزر الذي أعلى طومب يمكنك من اختيار يعني درجات الحرارة يدويا 60 درجة أو 40 درجة أو أنت الذي تشاء. الزر الذي في الأعلى تختار التوقيت يدويا ساعة أو ساعتين أو أنت الذي تريد. هذا هو شرحنا باختصار شديد، أرجو أن أكون أفدت. إذا كان عندك أي استفسار اتركه في تعليق وسنجيب عنك. هذا هو شرحنا للنهار اليوم، ينتهي موعدي بكم. اشترك في القناة لتصلك الفيديوهات الجديدة. شكرا لكم على المتابعة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.